ايوا، السلام عليكم خوتي الجزائريين داخل الوطن وخارج الوطن، عيدكم مبارك وكل سنه وانتم طيبين ان شاء الله. ايوا، قال لك واحد السيد، قال لك راح عند خالته تسكن وحدها في الجبل، قال لك نروح نزورها. كي وصل عندها مسكينه، هي عندها ferme في وسط الغابه في الجبل. ايوا، كي وصل ودخل عندها، مرحبت بيه، كي راه وليدي، كي راه كذا، كي راه كذا، كي راه كذا، كي راه يمك، كي راه خالتك، كذا كذا. دخل جيعان. ايا قالت له ريح وليدي تفطر، قال لها يا صح. حطت له جفنه تاع خبيز، خبيز، بدا ياكل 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 ياكل، كلا حتى نقهم. هيا كي نضر قال لها يبقى على خير يا خالتي وتهلاي في روحك، وجا خارج. كي جا خارج، هي حاشاكم وحاشا قدركم دايره حمار برا ربطاتو. كي جا خارج، كي وصل عند الحمار، الحمار ولا يدير هو هو. عاود قال له ما ظلت تنهق عليا لا والو، انا فايتك غير بالملح، عاود حسبني كليت سكالوب. قال لك كاين واحد زوج شوابنيه كانوا قاعدين في القهوه يستهواو، هذا واحد ولا يحكي لواحد، ومن بعد الاخر رد له فان، قال له مالك؟ قال له ودي راني مريض وكرهت وراني ب la tension وراني بالسكر وراني كذا وراني كذا وراني كذا وراني كذا. بدا يحكي له فيه همومه والمرض تاعو. الزوج الشيباني الاخر اشتا قال له؟ لا لا، قال له انا راني الحمد لله سيدي. قال له تقول غير دروك زدت من كرش يما. قال له ودي روحها. قال له والله. قال له كيفاه؟ كي شغل غير دروك زدت من كرش يما؟ قال له سناني طاحوا وراني ندير les couches. قال له سمع هذا راه اكثر منه. غير هو جاوبه، قال له انني مليح انا. قال له سناني طاحوا وراني ب les couches. تاع الجزائر. نهديها لخويا عبد الهادي بضيه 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 اميلي ردوفا وخويا حميد، والله يحفظ كاع ولاد الشرفه، وتحيه الجزائر والله ينصر القدس ان شاء الله، وعيدكم مبارك وكل سنه وانتم طيبين. الورد يلقى الورد.